السلام عليكم، مرحبا بكم، كنرحب جميع المشاهدين والمشاهدات، وكنتمنى إن شاء الله باش تكونوا بصحة جيدة. كنرحب بالناس اللي أول مرة كيشاهدوا قناتي، ما تنساوش تشتركوا فيها بالضغط على الزر الأحمر وعلى الجرس، وفعلوا الجرس هكذا غتوصلوا بكل جديد. وإن شاء الله أنا كنوعدكم بالجديد. فكاين فقط يعني أنا مشغولة شوية. اليوم نجرى عن طلب العديد من المشاهدات اللي طلبوا لي وصفة اللي تعالج الكحة الجافة، وكذلك غنعطيكم أنا هاد الوصفة هادي كتصلح للكحة الجافة والغير الجافة. فكذلك هي كتهدأ لكم داك الوخزات اللي كيكونوا في الحلق. كتعرفوا داك الهرش وداك داك القريص اللي كيكون في الحلق بسبب ديك الكحة الجافة والسعال الحاد. فغنعطيكم الوصفة إن شاء الله، هي سهلة جدًا. قبل ذلك نجاوب الناس اللي كيقولوا لي ملي كتشري المواد أنا كناخدهم عند كاين الحوانت، مغاربة عندهم الحوانت، أولا كنوصي لي ترونسبورتور كيجيبوا ليا داكشي اللي خصني. كنعطيهم الفلوس واخا كيحسبوا عليا، ولكن ماشي مشكل، المهم أنني راك عرفتوا هاد العام هذا حتى حد ما سافر، فكيجيبوا ليا كيجيبوا لي داكشي اللي خصني الصراحة. ويعني واخا كيحسبوا راه بطبيعة الحال راه حتى هما قاموا بمجهود. إذن الوصفة ديال اليوم أخواتي كما كتشوفوا معايا نجمة اليانسون. نجمة اليانسون رائعة لأنواع الكحة، يعني جميع أنواع الكحة، لكن اليوم تنركز على الكحة الجافة واللي مصحوبة بداك الوخزات اللي في الحلق، واللي كتخليكم كتكحوا كل 10 دقائق. إذا طريقة الاستعمال غنعطيكم الطريقة الأولى. الناس اللي ما عندهمش حساسية نتاع الحليب غياخدوا كأس كبير ديال الحليب، غيوضعوا فيه 3 نجمات ديال اليانسون، واحد 3 حبات. نزيدو عليهم قطعة صغيرة من المسكة الحرة. المسكة الحرة أخواتي معروفة، فهذه اللي كنعملو في الحلوى. غتاخدو قطعة صغيرة وتدقوها بالقليل من السكر، ثم كتضيفوها لداك الحليب. كتفيضوا الحليب، خليوه الغليان يعني خليوه حتى يغلي، وثم كتطفيو عليه وخليوه يختمر من 30 دقيقة إلى 45 دقيقة. فمن بغيو نشربوه غندفيوه قليلا، يشرب دافئا. فغادي نعملو هاد الطريقة هادي 3 مرات في اليوم. غادي نحاولوا ناخدوه في الصباح ناخدوه على الريق. فغادي نفيقوا الصباح نوجدوه بما راك عرفتوا هكذا، غير كدوروا الوقت كيطير دابا، وغيوجد لكم داك الكويس تشربوه على الريق دافي. وغتشوفوا ان شاء الله الحليب اخواتي راه كيرطب الحلق وراه كيخلق البلغم. الناس اللي عندهم الكحه الجافه، الناس اللي عندهم الكحه مصحوبه ببلغم غيعوضوا الحليب بالماء. كذلك الناس اللي عندهم حساسية تاع الحليب أو عاملين ريجيم فغتعوضوا الحليب بالماء. الماء صالح للشرب، غتوضعوا فيه هاد الكمية هذه اللي قلت لكم، وغتغليه وتخليوه يختمر بنفس الطريقة، وتاخذوه بنفس الطريقة في الصباح على الريق. وتاخذوا عاود تحضروا كأس جديد بعد الغداء واحد نصف ساعة حتى لساعة، ثم في المساء عند النوم. إذا كذلك من المواد الرائعة والمهمة اللي خصكم أنها تكون عندكم في الدار فهو العكبر او البروبوليس. فشفتوا معانا عرفتكم ما غتلقاوش بزاف دابا. سيروا عند صحاب النحل، يعني الناس اللي كيربيو النحل وتيبيعوا العسل، راه عندهم، راه تنلقى عندهم احيانا كيعطوه لكم يعني بدون مقابل. كاين ناس طيبين يعني كيسمعوا شي حد هكا محتاجو. فانا سالا ليا اللي كان عندي عطاوني هاد الكميه هذه، ولكن راه فرحت بها لانه غتقضي ليا شحال من حاجه. اذا كتاخذوا راس ملعقه صغيره من العكبر اللي هو قلنا البروبوليس، وكتوضعوها في الفم، كتبللوها فقط بالريق ديالكم، ثم كتبلعوها تدريجيا بشويه بشويه. فهي كتقضي على ديك الوخزات اللي كتكون في الحلق، سبحان الله، وكتعطي واحد الشعور بالراحه. وهكذا غتبعوا هاد الوصفه هذه ديال نجمه اليانسون والمسكه الحره، يعني ما بين 3 ايام الى اسبوع، فانتم غتخلصوا ان شاء الله من هذا المشكل ديال الكحه الجافه، وكذلك حتى الكحه العاديه الا استعملنا الماء بالنسبه للناس اللي مبغاوش يستعملوا الحليب. كذلك الناس اللي عندهم حساسيه من الاحسن يستعملوا الماء. اذا كنتمنى ان شاء الله بحول الله باش هاد الوصفه هذه تجربوها وتردوا عليا الخبر، حيت ملي المفعول ديالها وكتجيو كتكتبوا في الكومونتير، فالناس كيشوفوها كيتشجعوا، وهكذا كتكونوا خديتوا الاجر، لانكم كتنشروا واحد الفكره نفعات الناس، يعني من اجل الانسانيه، من باب الانسانيه. هذه علاجات منزليه متوارثه، يعني ما نحتفظوش بها فقط لراسنا، فكنحاولوا نشاركوها مع الجميع. كنتمنى ان شاء الله بحول الله باش الفيديو يعجبكم، الفكره تعجبكم،
وجربوها، وبالشفاء للجميع، وإلى اللقاء.